الدريات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ كي دايرة اموركم؟ على خير. حنايا كاينين في شارع طنطان، غينا بالحوت الحوت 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 الحوت. جينا للمطعم اللي en face. كينغ تاكوس. كينغ تاكوس. نشاركو معكم شنو خدينا. ماشي يدوزو. الدريات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ كي داير اموركم؟ على خير. حنا اليوم جينا لشارع طنطان فين كنمشيو ناكلو الحوت عند حمزه. اليوم جينا لعند كينغ تاكوس. كينغ تاكوس. نوريكم ال plat اللي demandé ت عليه. انت اختي، انا demandé ت على هاد ال plat، فيه خضيره مبخره، انا مزيان لي هاد الشيء، فيه poulet مهرمش، فيه les pâtes. Les pâtes sauce blanche. Les pâtes sauce blanche, cerise. Charcuterie. Cerise, tomate, toutes les couleurs, tomate rouge, tomate orange, le frites. Ça y est. Khadija, elle demande, c'est quoi ça, Khadija? هذا. هذا c'est quoi ça? شياباطا. شياباطا. وفريت. والفريت وماي. Les sauces. و les sauces وعصير jus d'orange. يلا خديجة ديري. دريات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ كي دايرين اموركم؟ على خير. حنا جينا عند حسام اليوم مع خديجه. شريت لها سبرديله جوردن وشريت لها تريكو، ياكلوا لها. وديما قلت لكم فيما كنجيو هنا كنبغيو ناكلوا ال thon. نتوما كنبقاو تقولوا كسو كسو، راه ما بقاش. هذا النائب ديال كسو، بلاتي وانا غنوريه لكم اللي كناخذوا من عنده ال thon واعر. هاو تنقلب الكاميرا، هاو شتيه. حيت يا با عبد الله، ها هو مضيضراتي، ها هو. مرحبا اختي، مرحبا. شتي. مرحبا خويا. دخله الله يحفظك. ديال ال d'origine، راه هما اللي كيبيعوا ال thon. زرقاء مول ال thon وريو. زريقه مول ال thon، هو اللي كناخذ من عنده ال thon. فيما كنجي لهنا ما كنتغداش بداري، كنتغدى هنا. يلا راه ليا دير لهم حتى dédicace. ها هو ال thon الحرون ديال زنقات ال d'origine. ال d'origine عن زريقه. والمناضه لتروات، كاس الاول، الثاني، الثالث، comme tu veux. وعبد الله تا هو، انت ولد بوسبير، تحية لولاد بوسبير. عبد الله دير dédicace، دير وداد، دير الوداد، ديما وداد. خدوج راه فرحان، راه حويجات باش كيعجبك حسام، واخا تشري من عنده حتى 5000 درهم الحوايج، ميكا كحله، ها ميكا كحلة كيدير لك. يلا بالصحة والراحه. وانت اختي، ها ال thon ديالي، هذه الماكلة كناكل في القريعه. كنتفكروا الهيت وايامات الرشاد مدراستي والناس ديال درب السلطان. ناري ناري، ولي ولي ولي، كنت غنطيح، ولي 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 ولي، كنت غنطيح. بسم الله الرحمن الرحيم، بركت على الخوا. يلا bye bye عليكم، adiós. Je mange, tu manges, il mange, nous mangeons, vous mangez, elle mange. الدريات، كي دايرين؟ لاباس؟ كي دايرين مع الصحه؟ كي دايرة امكم؟ على خير. المهم مشيت عند مول les bacs، خلى ليا الفوق، حيد ليا لتحت ودار ليا les bacs لتحت. ما فهمتش انا. المهم هما كيعرف، تبارك الله، هو راه معروف. ما فهمتش، دار ليا les bacs لتحت وهذا ما عارفاش. حيد ليا هنا، هنا باقي شهر هنا. حيد ليا ودارهم ليا لتحت، نتوما كتعرفوا، ودار ليا nettoyage. دابا جينا لشارع اونفا. يا حسرة على شارع اونفا، يا حسرة على شارع اونفا. هذا هو اول مطعم ديال KFC حل. كنا كنجيو من عند دياب 92، 94، 97 حتى 2000. كنجيو كيحطنا طاكسينا مع 4 الصباح، 3 كنهبطوا ل KFC ناكلو. اقدم مطعم ديال KFC هو اللي في شارع اونفا. جينا سخفانين من عند مول السنان. جيت انا وخديجه. يلا كولي بصحتك، كولي، bon appétit. الدريات كلهم ديال à l'époque كيعرفوا KFC ديال شارع اونفا. وختي اليوم الجمعه، احترمت راسي وطيت روايسي. اليوم الجمعه، ايوا عقبال شي عمره ان شاء الله. يا سيدي ربي، داكشي اللي في قلبي ان شاء الله يا ربي. bye bye عليكم، bon appétit، حقكم في الجنه. من بعد ما طاب الطاجين، شوفوا الكبده، سبحان الله، ديال السنوره les fans. شوفوا الكبده ديال السنور، شوفوا البصله والزبيب والربيع وورقة سيدنا موسى. شهيتكم في جواهر، حقكم في الجنه. دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحاب؟ كي دايرة اموركم؟ على خير؟ نسلم عليكم كلكم. ماشي شكون اللي جابت لي الزيت ديال الشعر؟ لقيتها هنا كتعشى. اللي جابت لي الزيت ديال الشعر لقيتها هنا كتعشى الفوق. سلطان الحب، تحية الناس ديال فرنسا. اكذب عليك، اكذب عليك. مشيت لكافور، مشيت l'agence ديال انوي، قديت الشغل، مشيت لكافور. هادو دايرين ليهم، كانوا دايرين لهم 99 درهم مرخصينهم. المهم انا شريتهم وصافي، تما جا الحال ينفعهم. وقلبتهم داخل، حليتهم، فيهم 6 ديال الطباصل و6 الكيسان قاصحين. الطباصل ماشي دوك الطباصل اللي زعما تخافي يتهرسوا، قاصحين. فيهم 3 الطباصل وفيهم 3 العواشق، 3 الفرشيطات و6 الكيسان، 6 6 6 6، وقاصحين. شحال فنين. صافي. وهنايا ما بغيتش نبقى نوري، خديت غير هاد القطبان ديال تركيا، كيعجبوني بحال شي شطاوش، فنين. وهادو هما اللي كنشري ديما الخديجه، راك شتيهم ديما. شريت لها دابا اليوم غير هادو، شريت لها هاد السيروم، شريت لها هادي باش كتغسل وجهها، وهادي شريوها كلكم لوليداتكم. عرفتي هادي راه فنه كديرها خديجة ما بين فخيضاتها، ما كطيبها ما والو. عقلو ديما كنوري، شريتها هذيك المرة ودابا وافقاتها، كتموت عليها. صافي، شريت ليها هذا Protex، شريت لها واحد القطن زوين ديال الدراري الصغار باش كتمسح ديما caillots لوجهها وديما caillots. داكشي راه صورتكم هذيك المرة، باقي عندها. وهاد القطن كاين عندهم القطن صغير ب 15 درهم، وهذا والله ما شحال خديته. صافي، شريت لها cornflakes، شريت لها حليب ريجيم، وهاد صافي هذا dinde fumée وهذاك الفرماج احمر اللي فيه الكمون. صافي، تويشيات لتحت، تويشيات خارجه، ديك عويصيرات والتواشا. وهذا كنشري له زوين، هذا فن، فيه مذاق ديال العسل، فن فن فن، هذا انا كناكلو. وهذا الشيء اللي كاين. Bon appétit. صافي دريات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ شوفوا، صدعتوني في الكومونتيرات وصدعتوني في اللايفات كلكم. دابا انا جيت l'agence ديال انوي، جيت قضيت شي غرض في انوي حدا العماله. ها هي العماله، اللي ما تصورتش في العمالة ماشي بنت البلاد. عندي تصور مع با ومع خويا، الله عندي 4 سنين، با دايرني فوق عنقو بالفرحه. العمالة هنا. المهم دريات، كلكم كتسولوني على الكالا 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 الكالا. ما عليناش، الكالا اختي كاينه نهار 26، كالا عين السبع، قاعة الدرقاوي. الناس اللي كيسولوني على le mange à comer بيناكي، غنقول لكم اش غتاكلوا. كاينه السفه تريبتيز، فيها اللوز d'origine مدقوق، ماشي كاوكاو مفند، اللوز ناري. وفيها انا راكم ما كانش راضية عليا فوزيه والحطابيه، شي نهار يديروا لي التليفون. انا واقفة حدا العماله، الطرقان ديال العماله، كدير الحيمولير شي سباته وكدير. المهم انا معاكم ومع غانا. وكاينه دجاج محمر بالزيتون مثقوب. حنا الشرقاوه كنقولوا الزيتون مثقوب، نتوما كتقولوا الزيتون بالعظم ولا ما عرفت بالعظم. وكاين التمر المعجور بالحليب، وكاينه كابيتشينو، وكاينه حلوة la crème. اش كتقولوا لها؟ كاينه حلوة la crème هذيك الصغيرة تاع 30 ريال، اش كتقول لها؟ كاغط صغير ماطر لار. كنرد البال الماطر اللي انا واعرة في الشوفان. شكون كيضروني عينيا بالتحنزيز، البق ما يزهق. ودايرين مناضل الغازات وربعه الحلاوي على الاشكال. كاينه حلوة البوق، حلوة الهلال، وحلوه النجوم، وحلوه الفقاس. لا الفقاس. وكاينين جوج فيادر حدا. اموركم على خير. المهم حنا لابسه الكوليه، غندير معكم واحد الفيديو صغير عا باش غنصور لكم السلعة كلها، باش كتعرفوا في الرحمة ما عنديش ال réseau. واحد المقص بالعكس كنقلب عليه دغيا. كي الرحمة بغيت ندير معكم live نوريكم pièce pièce، ولكن راك عارفين ما عنديش ال réseau. يلا دابا. واحد السيد في ال premier étage مكلف بهذا الشيء غيدير لنا حل. بسم الله. هانتوما الدريات، الفيديو ما غيشي قدني. كاين هاد ال peignoir، شوف شتي انا غنصور معكم بياسه بياسه. كاين هاد البونطوفات، شفتو البونطوفات. كاين هادو كتلبسيهم انت مع كولا. حاولت ندير معكم live، والو اختي ال réseau اكثر شي في الصاله، والو ال réseau هنا. المهم هذا peignoir راه grande taille، ما درت لا سناب شات لا عادي تي كنصور فيه. هادي اي taille جا grande taille. شوف peignoir كيدير، شتي كابيتشو ها اللور ديالو وطويل، وما نعاودش لك هذا ديال صحاب روسيا، والو ما تعرفيش الفريو منين جاي. ها الجويبات ديالو ياك. كاين هذا ديال ديزني، شتيه taille XL، الحزيم ديالو بكل شيء ليه ياك. كاين هذا ما كنعرفش نقولها، فلالوا تيست كنقول تيستن. المهم هذا حتى هو، هانتي هاد ال taille L واعر واعر، شي حاجة la classe وشي حاجة. المهم انا اللباسات ما شاء الله الدراري اللي كيعرفوا شي حاجة واعرة. كاينين البانطوفات هذه 9 وهذه 40 وهذه 9 وهذه 40. كاينين جوج 9 وجوج 40 وهذه 8 و7 تجي ياك ولا لا. هادو على الخناشي. شوفي عمتي مسكينه مسرطه ديال الخناشي من بريمارك تقدر صيفطات لي الخناشي. كاين هاد les trousses طقم كلشي لها شي حاجة، شتي هذا sac. وكاينين جوج تخوسات لداخل. كاينين هاد، كاينه هادي حتى هي grande taille. انت اختي L هو ديالها، شتي وسخون وطويل السروالو ديالو. كاينين هادو تريكوات كبار طوال hip hop طوال حدا الركبة تلبسي انت مع كولون سخون وكميم. شتي هذا راه تريكو طويل تحت الركبة، هو كيتلبس هكا فريند هانت X، ولكن كيبان كبير. هذا تلبسيه انت مع كولو، شتي انت كتلبسيه مع كولو طويل تحت الركبة. كاينين جوج ها هما نفس ياك. بيجامه كاينه هادي ال médium السروال ديالها واعر، وهذا ديالها. وكاينه هادي ماشي نوريكم، هادي ال large شتيها السروال ديالها كاروات، هادي ال large. كاينه هادي مقيزبه، ها هي فيها الطبعة في الظهر شتيها XL، وها القدام ديالها هادي حتى هي كسيوه تحت الركبة شتيها، والطبعه فيها في الظهر. تقاشر كاينين هادو وكاينين هادو شتيهم. بيجامه كاينه هادي médium ولكن كتيرة، هادي اي taille تلبسها حتى هي توبها واعر شتيها السروال وكتيره. ها ديالها لاصقين، هذا هو ديالها كتيرة. كاينين هادو عاوتاني تقاشر شتيهم اللوينات. كاينه هادي نفس هذيك الطيشن اللي وريتكم، عندها حتى هي الطبعة في الظهر، ديال ديزني، شتيها طبعا في الظهر هادي، وهذا القدام. هادي تا هي واعرة كتجي، هادي تلبسيهم مع سريويل collant simple، collant في ال noir simple، تلبسيه مع هاد الكسيوه. هادو غير دياولي، هادو غير كيلو طلبت عمتي قلت لها شري ليا، وهادو دياولي، هادو عادي دياولي، هادو عمتي شريهم ليا، شراتهم ليا. وهاد الشيء اللي كاين، شتي هادو على الخناشي ديالهم، هي صيفطت لي الخناشي من تم، خناشي، شتي هادشي اللي كاين.